السلام عليكم. مرحبا بكم في قناتكم انفورماتيك سامبل. هاد الفيديو ان شاء الله غادي نطرقوا المفهوم ديال مجموعه المصطلحات واهمها الانفورماتيك. يعني باش تعرفوا على هاد لو دومين خصكم تكونوا عندكم واحد الفكره على الانفورماتيك شنو هي، que signifie informatique premièrement et que signifie un autre terme bien sûr d'autres mots كلمات اخرين كنستعملوهم خصكم تفهموا المعاني ديالهم. دونك هاد الفيديو هذا كيتطرق للموديول 1 généralité sur les systèmes informatiques. On va voir quelle est la définition d'informatique. Donc comme vous voyez ici maintenant la définition d'informatique. L'informatique c'est la science de traitement automatique de l'information par un système informatique. C'est-à-dire l'informatique كنقدروا نسميوها science يعني علم كجميع العلوم، علم الفيزياء، علم الحياة والأرض et ainsi de suite، يعني بزاف د العلوم. وكيمكن ديرنييرمون ولاو كيطلقوا عليها لو مو ديال ار يعني هي فن، كذلك سي ان نونسون دي تكنيك كيمكن نسميوها تقنيات. دونك لا سيونس دو تريتمون كنتعرفوا هنا في هاد باش تعرفوا تكون عندكم فكره ويعني بالتعريف يكون واضح. خصنا نعرفوا هذا المصطلح تريتمون شنو معنيتو، اوتوماتيك شنو معنيتو، لانفورماسيون شنو المعنى ديالها وشنو هما لي تيب ديالها وكيفاش كتكون في المعلومه في لو تيب ديالها يعني على الانتيريور دو لورديناتور، وكذلك شنو معنية سيستم انفورماتيك. دونك اللي قلنا هنا هو ان هاد الانفورماتيك هي علم معالجة ماذا المعلومات بطريقة اوتوماتيكية باستعمال واحد الآلة اللي كنسميوها سيستم انفورماتيك. دونك كنشوفوا دابا que signifie traitement. Traitement c'est tout simplement un ensemble des opérations réalisées par des moyens automatiques. Traitement هي واحد المجموعة د مراحل اللي كتقوم بهم الآلة باش pour passer d'un état initial vers un état final. يعني باش تقوم كتعطيها انت واحد المعلومات اللي كتدخلهم لا ماشين مثلا كتريتيهم يعني كتعالجهم كتقوم بديك لو تريتمون ديالهم وكتخرج لك النتيجه. سي بون. دونك دائما كتكون ماده اوليه وماده اللي هي الريزولطا فينال اللي كتكون النتيجه او لو برودوي فينال. دونك هاد لي زونسومبل قلنا مثلا الا كنا كنهضروا على تريتمون دو تكست مثلا. تريتمون دو تكست فيه مثلا واحد مجموعه د المراحل، يعني كدير لا سيزي دو تكست كطابي يعني ديك لو تكست او كتكوبيه واحد نوتر سورس، من بعد كدير له لا ميزون فورم يعني كتغير له لا طاي ديكريتور لو ستيل كولور اي انسي سويت. كيمكن لك تونغوجيستري، كيمكن لك مثلا نزيد له دي زيماج تنسيري في داك الدوكيمون ايماج، كيمكن نديرو دي طابلو، كيمكن نديرو دي غرافيزم. دونك هاد لي زوبيراسيون اللي كنعالجو بهم النصوص كنسميوهم هاد المراحل هادو، يعني لا ميزون فورم لا ميزون تكست لا ميزون باراغراف لا ميزون باج et les insertions et ainsi de suite كنسميوهم في التوتال. هادشي هاد لي زوبيراسيون كاملين يعني هاد العمليات كاملين كنسميوهم كنطلقوا عليهم كلمه تريتمون. سي بون. دونك هذا اللي يمكن نقولوه يعني على تريتمون. دونك دائما كنقولوا تريتمون كنطلقوها حتى على تريتمون ميديكال. فيها تريتمون ميديكال يعني فيها واحد مجموعه المراحل، يعني الانسان كيمشي للميدسان كيدير له الفحص الاولي كيعطيه واحد الادويه كيشربهم كيرجع كيدير له اناليز يقدر يدير له راديو. يعني هاد المراحل هادو كاملين كنسميوهم تريتمون ميديكال. دونك دائما هما ان انسومبل دي زوبيراسيون. مانو سي كوا اوتوماتيك. وقاش حنا كنطلقوا كلمه اوتوماتيك كنطلقوها على واحد العمليه كيسيكزيكوت سون لا بارتيسيباسيون ولا فولونتي، يعني واحد العمليه اللي كتفعل بوحدها كتيكزيكوتا بوحدها يعني كتقوم بديك العمل او ديك المجموعه د المراحل او ديك التريتمون بلا ما يتدخل فيها بلا ما تدخل فيها اليد البشريه او اليد العامله. يعني في ديك المرحله سي كلير ستادير لي ديجا بروغرامي كيكون تدخل قبلي وفي التالي في النتيجه كيسحبها، لكن هي في ديك المرحله ديال لو تريتمون كتكون اوتوماتيك يعني ما كتدخلش شي يد او الشخص في ديك العمليه في ديك لا بروسيسوس. مانو ou bien كيمكننا نقولوا سي اون ماشين كي اجي ميكانيكمون دو سوا، يعني هي كتكون واحد لا ماشين كتقوم بديك العمليه بحال لا ماشين لافي اللي كتكون اوتوماتيك. كتعطيها البرودوي كتعطيها لي فيتمون وكتختار البروغرام وكتخليها تصبن وتشلل وتاثر بوحدها حتى كتسالي وكتطفى عاد انت كتسحب التصبين ديالك مصبن. سي بون. دونك انت ما كتمشيش تعاونها في التصبين. دونك هذا كمثال ديال لي ماشين اللي كيكونوا اوتوماتيك. منو on a toujours كنا كنقولوا بان l'informatique c'est quoi كتذكير. l'informatique قلنا سي
c'est une science de traitement automatique des informations par un système informatique. شنو هو le système informatique اللي كيقول لك par ordinateur, pas forcément un ordinateur, c'est clair, ou par une machine, pas هاد la machine عندها شروط. اللي كنهضروا على الانفورماتيك، اذا لا ماشين خصها تكون متوفره فيها واحد الشروط. دونك هنا سيستم كنقولوا التعريف اكزاكت هو باغ ان سيستم انفورماتيك. علاش سيستم انفورماتيك؟ سيستم انفورماتيك يعني فيه لا بارتي ماتيريال ولا بارتي لوجيسيال. دونك الا قلنا ماشين واش هاد لا ماشين خصها تكون بروغرامي برومييرمون باش يعني تكون عندها واحد الجانب ديال البرامج باش يمكننا نقولوا سيستم انفورماتيك وباش يمكننا نهضروا على الانفورماتيك اون جينيرال. اما لا ماشين كيلكونك آلة كيلكونك ما نهضروش على الانفورماتيك في هذه الحالة. دونك سيستم انفورماتيك سي اون ماتيريال او فيه واحد لابارتي ماتيريال اللي كنسميوه الهاردوير زائد لابارتي لوجيسيال اللي هي السوفتوير، يعني ماتيريال بروغرامي، يعني ماتيريال فيه الآلة الملموسة اللي كنقدروا نلمسوها ونشوفوها بعينينا ونقبضوها بيدينا، وفيها واحد الجزء اللي هو غير ملموس اللي هو البرامج. كلير، البرامج اللي حنا كنانستاليوهم، كاين اللي كيكونوا ديجا انستالي معلومات كيكونوا ديجا انستالي في البيسي من الفابريكاسيون يعني من التصنيع، كيكونوا تما مخزنين. الا هضرنا من بعد نهضروا على الماتيريال او على الاورديناتور نهضروا على هاد لابارتي هادي. وكاين برامج اللي حنا كنانستاليوهم بالاختيار ديالنا على حسب. سي بون. دونك هذا بالنسبه لو سيستيم انفورماتيك. قلنا بالنسبه لي سيستيم انفورماتيك كاين لورديناتور. دونك l'ordinateur c'est un système informatique, mais le système informatique pas forcément un ordinateur. c'est bon. يعني لو سيستيم انفورماتيك يقدر يكون طابليت، يكون تليفون، يكون مثلا مانيت دي جو، يكون كيشي اوتوماتيك د لا بنك. هادو كلهم سون دي سيستيم انفورماتيك دي روبو. il existe plusieurs, c'est-à-dire plein de matériels اللي كيكونوا بروغرامي كلهم سون دي سيستيم انفورماتيك. c'est bon. دونك l'ordinateur من بينه. maintenant l'information. شنو هي هاد l'information؟ l'information كنقدروا نطلقوا عليها معلومه، لكن ماشي معلومه يعني ماشي اي كلمه كتقول معلومه يعني اللي كيمكن شي حاجه، شي فكره، شي حاجه توصلتي بها اللي يا اما غيرت القناعه ديالك او زادتك شي حاجه في الافكار ديالك. دونك حدثت واحد التغيير في الفكر ديالك او في المعلومات ديالك او في الرصيد المعرفي ديالك. دونك كنسميوها سي لو سيبور دو لا كونيسونس. نقدروا نقولوا له سي لي نوفيل كومونيكي بار لو ميديا ou bien دونك عندنا بزاف تعريفات. ليسونسيال لانفورماسيون هي واحد وكتكون على حسب لو تيب. دونك لانفورماسيون يعني كيمكن لك تلقاها عبر شاشه التلفاز، كيمكن لك ولا راديو، كيمكن مثلا لي جورنو، كيمكن شي شخص جا ونقل لك المعلومه او ainsi de suite. Donc on a plusieurs manières pour avoir des informations. Maintenant هاد les informations, quels sont les types d'informations? Donc on a 4 types d'informations. L'information peut se présenter sous différentes formes. هاد les formes ممكن تكون texte، تكون image، تكون son ou bien une vidéo. texte مثلا بحال اسم الا كتبتيه ديال واحد الشخص، image بحال واحد لو فوتو ديال واحد الانسان une personne. le son بحال la voix d'une personne ou vidéo مثلا بحال une vidéo décrivant le comportement d'une personne. يعني نفس الفكره، نفس الشخص كيمكن لك تقدمه لواحد مثلا صيفطوا له مثلا باغ واتساب، صيفطوا الاسم يعرفك على من كتهضر، اسم ديال الشخص، او صيفط له فوتو ديالو، او غير نبرات الصوت يعني صيفط له اوديو بالنبره ديال الشخص، الصوت وكان كيعرف داك الشخص يقول لك فلان سي وتعطيك لو نون ديالو او بيان فيديو. دونك نفس المعلومه نابورت كيل، واخا حدث لقيتيه في الطريق وبغيتي تبعث لديك الفكره لشخص ما، كيمكن واحد غيبعثها تكست مكتوبه، واحد غيديرها اوديو، واحد غيلتقط صوره، واحد غيدير فيديو. نفس الفكره نفس المعلومه كيمكن لك تصيفطها باك بليزيور فوا. دونك كما قلنا المعلومه كيمكننا نطلقها باغ لا راديو كتكون اوديو يعني سمعي، بالنسبه للتلفزيون كتكون سمعي بصري يعني اوديو فيزوال يعني كيكون بحال فيديو. بالنسبه مثلا للانترنت كيمكن لك تلقاها تكست وايماج وصون وفيديو يعني جميع لي تيب باغ انترنت. ولا خدينا مثلا لي جورنو كيمكن لك تلقاها تكست او بيان فوتو. سي بون. دونك هنا كيمكننا نبريزونطيو لي تيب دانفورماسيون سو ديفيرونت تيب. دونك دائما قلنا حنا لورديناتور او ان سيستيم انفورماتيك كيتريتي جميع لي تيب دانفورماسيون كي سوا تكست ايماج صون او بيان فيديو. maintenant غادي نشوفوا لورديناتور كيفاش كيكتب او كيفاش كيتلقى ويخزن المعلومه. دونك لو لونغاج ديال لورديناتور سي كو لو لونغاج ديال لورديناتور
l'ordinateur a son propre langage basé uniquement sur les chiffres 0 et 1. Pour nous, non. Pour nous كإتر humain عندنا لا باز ديالنا ديسيمال، يعني ملي كنا صغار ابتدائي ولا بريسكولير كيقريو لك لي شيفر من 0 ل 9. هذا اللي كتبازي عليه باش كتكون الارقام والاعداد ولا نومبر اي انسي سويت. نيمبورط كيل نومبر، مثلا خديتي 8120 كتكون من 8 والواحد والجوج والصفر، سي بون. دونك اي عدد كيما خديتيه بلا مليار اي انسي سويت ونيمبورط كيل نومبر ما يمكنلكش تخرج على هاد الاشكال ديال هاد الارقام ديال الشيفر. يمكن نكونوا جميع الارقام وجميع الاعداد. ميم شوز بالنسبه لي لونغ، لا لونغ بلوتو ولا لي مو ولا فراز ولا تكست اي انسي سويت. دونك لا فراز كتكون من كلمات، وديك الكلمات كيتكونوا من حروف اللي هما لي لتر اون فرونسي ولا بيان اون انجلي. وبالنسبه للعربيه عندنا الحروف الابجديه اللي هي من الف لي. دونك هنا عندنا من فرونسي عندنا من ا لزد. الوغ لورديناتور عنده لا لونغاج ديالو بوحدو، كنسميوه لو لونغاج ماشين او لو لونغاج بينير، اللي هو فيه صفر وواحد، وكيمكننا نسميوه بازي سور لا باز دو صفر وواحد. علاش صفر وواحد؟ باسكو لا ماشين سي اون ماشين الكتريك الكترونيك، يعني كتخدم بالتيار الكهربائي وكاين دي سيركوي الا دودون، يعني الداخل فيها يا اما الذره مغلقه في هذه الحاله كيكون واحد، يا اما مفتوحه كيكون زيرو. دونك من هنا تبنى لو لونغاج ماشين، دونك كنسميوه لو لونغاج بينير. دابا نتعرفوا على كيفاش هو كيبريزونطي هذه المعلومه، كيفاش كيترجمها، كيفاش كيكوديها. يعني حنا كنعطيوه معلومه بيان سور مكتوبه بلونغاج هيومان، هو كيدير لها لو كوداج ديالو او لو ديكوداج ديالو. دونك كيدير لها لو كوداج لونغاج ماشين، ومنين كيبغي يخرج لنا الريزولطا كاين لو سيستيم اللي كيدير مثلا بيان سور لو ديكوداج، يعني الترجمه كاينه الترجمه العكسيه. حنا غنتعرفوا على هاد لي باز اللي كاينين على انتربريت لورديناتور. دونك بوغ لي باز عندنا 4 باز. عندنا لا باز بينير اللي قلنا حنا هو لا باز دو با نيفو اللي هو لو لونغاج ماشين. كاين كنسميوه باز 2. علاش جوج 2؟ لان فيه غير صفر وواحد. اي معلومه كتكون اون سويت دو 0 و 1، هي كتكون غير من واحد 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 واحد، يا اما من صفر خليط ما بين صفر وواحد على حسب لا لونغور ديال ديك الكلمه او ديال ديك المعلومات. دونك دائما المعلومه كترجم كيما بغات تكون مكتوبه n'importe quelle langue كتكتب sous forme de 0 سواء كانت صورة كترجم كتكتب sous forme de 0 des couleurs de texte des vidéos quoi que ce soit. دونك هنا كترجمها دائما هو sous forme de 0 de 1، يعني كيديكوديها لذاك الكود. كاين لا باز اوكتال. لا باز اوكتال كيتبازا على عنده 8 لي شيفر من 0 حتى ل 7. عندنا لا باز ديسيمال اللي هو حنا كنخدموا به اللي هو من 0 ل 9. فيه 10 كنسميوه لا باز 10 لان اصلا ملي كنحسبوا من صفر وواحد وجوج كتحسبيهم كتلقاي 10 ديال الارقام تما اللي هما حيت كنبداو من الزيرو. عندنا لا باز هيكزاديسيمال اللي هو لا باز 16 كيكون من 0 ل 9. والعشرة بيان سور ما يمكنناش نكتبوا 10 لان 10 اصلا عدد مركب، دونك هما لان مركب من 0 و1. دونك هنا عطاو العشرة هو ا، و11 هو بي، و12 سي، و13 دي، و14 او، و15 اف. سي بون. دونك هادو هما التعريف ديال لي باز. الفيديو ان شاء الله المقبل غادي نديروه كيفاش نحولوا من لا باز ديسيمال فيغ لان دي باز، سواء من لا باز ديسيمال البينير الاوكتال والهكساديسيمال ولا انفيرسي، يعني لو ديكوداج العكسي. النتيجه اللي غتخرج لنا غنوليو نحولوها مثلا من البينير حتى للديسيمال، نشوفوا واش كتعطينا نفس الريزولطا. ميم شوز اللي حولناها الاوكتال نحولو عاوتاني الديسيمال نشوفوا واش كتعطينا نفس الريزولطا اللي بدينا بها، يعني نفس العدد اللي انطلقنا منه، باش هكا نكونوا متاكدين كيفاش كيمكننا نحولوا في لو سونس وفي لو سونس انفيرس. السلام عليكم، وكنتمنى تشرفوني بانكم تنتميوا لهذه القناه، قناتكم انفورماتيك سامبل، باش هكا تشجعونا باش نزيدو نعطيوكم اكثر واكثر. والسلام عليكم.